أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله. سبحان الله. ولكن رسول الله وخاتم النبيين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. سبحان الله. قاری صاحب اللهم زد فزد. الله اکبر. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. بڑی بات، بڑی بات. سبحان اللہ. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. ما شاء الله ما شاء الله. وسبحوا بكرة وأصيلا. سبحان الله. سبحان الله. قاری صاحب ما شاء الله. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات
الله أكبر الله أكبر. وكان بالمؤمنين رحيما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله سبحان الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. الله أكبر. تحيتهم يوم يلقونه سلام. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا क्या बात है सुभान अल्लाह माशाअल्लाह कारी साहब
اللهم زد فزد يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا الله أكبر يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا سبحان الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا ما شاء الله كريسا ما شاء الله سبحان الله وداعيا إلى وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سبحان الله كريسا اللهم زد فزد الله يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله وداعيا إلى الله سبحان الله الله وداعيا إلى ما شاء الله وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين बड़ी बात है कारी साहब सुभान अल्लाह माशाअल्लाह وبشر المؤمنين بأن لهم من
الله فضلا كبيرا.